بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله الله عليك. رحمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم يا وإلى الله ترجع الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. هو الرحمن القدوس السلام المؤمن المهيمن